السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن الأكيوت كوليسيستايتس والبيلياري كوليك وكيف تفرق بينهم، كيف تعالج كل واحدة منهم. نبدأ بتعريف الأكيوت كوليسيستايتس. هو acute inflammation of the gallbladder caused by obstruction of the cystic duct. إيش ممكن يسوي له obstruction للcystic duct؟ أكيد الستونز. طيب كيف تتكون الستونز؟ البايل جوس عبارة عن combination between الووتر والكوليسترول والبايل سولت والليسيثين. فإذا صار لخبطة في الكومباينيشن، يعني قل الووتر صار ديهيدريشن أو زاد الكوليسترول أو زاد البايل صوت أو الليستين، يسبب لي حصوات. طبعا اللخبطة عشان يصير حصوة لازم يكون ثقيل، فيسمى لايثوجينيك بايل. طيب إذا صارت اللخبطة حيصير عندي احتمال من ثلاث أشياء: إما سمول ستونز أو بيج ستون أو سلوج اللي هو الطين. طيب واحدة من هذه حتسوي لي cystic duct obstruction. السيستيك duct obstruction حيسبب لي ثلاث أشياء: اما يسوي لي بيلياري كوليك او ميوكوسيل او يسوي لي الاكيوت كوليسيستايتس. طيب ايش البيلياري كوليك؟ هو وجود الحصوات داخل الجول بلادر بدون ما تسوي انفكشن او انفلاميشن. طبعا وجود اي شيء داخل الجول بلادر يسبب لي الم، حتى لو كانت الحصوة غير سادة المجرى فتسبب لي الم. وبما انه ما عندي لا انفلاميشن ولا انفكشن، فما عندي لا فيفر ولا ليوكوسيتوسيس. ميك سنس رايت؟ طيب الميوكوسيل حيكون فيه اوبستراكشن والبايل مو قادر يعدي، بس ما يصير انفكشن. فاذا ما صار انفكشن يطلع عندي شيء اسمه ميوكوسيل. الميوكوسيل يسبب لي امبايما، فاما يسبب لي جانجرين او بيرفوريشن. طيب نيجي على الاهم شيء اللي هو الوول انفلاميشن. اذا صار عندي وول انفلاميشن حيسبب لي انفكشن، والانفكشن حتسوي لي اكيوت كوليسيستايتس. وبما انه عندي انفكشن وانفلاميشن فحيكون عندي ليوكوسيتوسيس وفيفر وبين. طيب بالنسبة لمنطقة الألم كلها بين في الرايت هايبوكوندريوم يوجولي افتر ميل، سواء كانت فاتي ميل أو أي ميل. طيب زي ما قلنا في البلياري كوليك ما عندي لا فيفر ولا ليوكوسيتوسيس. اللي ضفناه هنا الالترا ساوند. طبعا الحصوات تشوف في الالترا ساوند على شكل شادوينج. الوول حيكون نورمال لأن ما في انفلاميشن وما في ديستندد كومون بايل داكت. في الاكيوت كوليسيستايتس حيصير عندنا فيفر وليوكوسيتوسيس. في الالترا ساوند حنشوف وول ثيكنينج وديستندد كومون بايل داكت وشادوينج اللي هي الستونز. بالنسبه للانفستيجيشن حنسوي سي بي سي وليفر فانكشن تيست ويورين تيست والترا ساوند. الليفر فانكشن تيست حنطلب الكالين فوسفاتيز وبيلوروب. طيب ايش اللي يزيد، الدايركت ولا الاندايركت؟ في البايلري اوبستراكشن حيزيد الدايركت بيلوروبين. في الهيموليسيس حيزيد ايش؟ الاندايركت بيلوروبين اللي هو الانكونجيجيتد. وهذه برضو نقطة مهمة: if there is no urine urobilinogen in urine indicates severe biliary obstruction. طيب بالنسبة للبيليروبين، أنا كتبت البيليروبين سايكل لأن كثير يضيع فيها فحبيت أعيدها لكم. بداية تكوين البيليروبين هو تكسير الار بي سيز، تطلع عندي هيم وجلوبين. الجلوبين يتحول إلى أمينو أسيد. الهيم يجيله إنزيم هيم اوكسيديز يحوله الى بيليفيردين، والبيليفيردين ريدكتيز يحوله الى بيليروبين. العمليه المكتوبه داخل السحابه الخضراء هذه تصير داخل ايش؟ الماكروفاج. ما ان البيليروبين ليبيد سوليبل فكان كروس ذا ممبرين اوف ذا ماكروفاج. البيليروبين لما يسوي كروس للماكروفاج ممبرين يرتبط مع الالبومين، وهذا اللي يسمى الاندايركت بيليروبين. الاندايركت بيليروبين يروح للهيباتوسايت، داخل الهيباتوسايت ينفك عنه الألبومين ويرتبط فيه الجلوكوز، وهذا اللي يسمى الدايركت بيليروبين. طيب بعد ما تصنع الدايركت بيليروبين يروح يتخزن ويتجمع وين؟ ويصير له كونسنتريشن في داخل الجول بلاد. 90% من الدايركت بيليروبين يروح للانتستين و10% يروح للبلد. 90% اللي راحت على الانتستين تجيها بكتيريا وتحولها إلى يوروبايلينوجين ويصير لها اوكسيدايزيشن وإليمينيشن في الستول. 10% تروح البلد، بعض منها يطلع وين؟ عن طريق اليورين اللي هو يسمى يورين يوروبايلينوجين. 10% مو كلها تروح في اليورين، في بعضها يجلس في البلازما ويرتبط بالهابتوجلوب. تريتمنت بالنسبة للبيلياري كوليك NBO اللي هي نيل بير أوس، اللي هي لا شيء عن طريق الفم، يعني نخليه صايم. وبما انك بتصوم اكيد حتعطيه IV فلويد وانالجيزي عشان ايش؟ عشان البين. طيب في الاكيوت كوليسيستايتس NBO برضو انالجيزيا واي في فلويد، وتزيد عليها ايش؟ الانتيبيوتيك. ليه؟ لان في انفلاميشن وانفكشن. طبعا في الاكيوت كوليسيستايتس تحجز له عملية عشان يسويها في غضون 48 ساعة الى 72 ساعة. ليش؟ لانك اذا دخلته الاوبريشن روم
وهو باقي acute inflammation، فالوول حيكون ضعيف وحيتقطع معك وانت تشيله. وبالنسبة للبلياري كوليك برضو تسوي له موعد انه يشيل ايش المرارة. في الحالتين في شيء مهم ومشترك، انه تعطي any type of analgesia اللي هي pain killers except المورفين. ليه؟ لان المورفين cause spasm of sphincter of OD muscle. طبعا الاودي muscle هي اللي مسؤولة عن الكونتراكشن في الجول بلادر.